دلال عم تبكي؟ ليش عم تبكي اختي؟ خايفة على اخوك معتز، والله اكلي همه. خايفة على معتز؟ لك عن اختي في قبل يحبسوه. بعيد الشر لك اختي، بعدين معتز رجال وما بيخاف عليه، وخالي ابو شهاب كمان ما رح يتركه لرئيس المخفر يحبسه. هيك قلتي؟ لكان اختي لكان خلي قلبك قوي. تدرس يا دلال، اي والله مالي عرفانة انك بتحبي اخواتك كل هالقلب. لك اختي انا بحبكم كلكم، انتي وابي وامي واخي معتز وعصام وبوران وولادا. والله والله ما بتخيل حالي اتزوج واترككم، وما بتمنى حدا فيكم يتأذوا بشركة دبوس. يا حبيبتي يا دلال قديشك حنين. صار بالاكل يا بنات. يلا يا ابي اجينا اجينا. امشي اختي امشي قبل ما يبرد الاكل.